حضرات امام ابو عمر البصري بارك الله سيدنا سوسي. الم تر ان الفلك تجري في البحر بنعمة الله ليريكم من آياته إن في ذلك لآيات لكل صبر شكور. وما يجحد بآياتنا إلا كل خطير كفور. يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن بعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا ويعلم ما بالأرحام وما تدري نفس ما لا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت صدق الله.